اليوم مشروبنا منعش وغير شكل، وبدقايق رح نحضر مشروب موهيتو مثل يلي بنشربه بالمطاعم، وحتى بعد أطيب وأطيب، وما رح ياخد معنا إلا دقايق بس ورح يكون جاهز. يلا خلينا نبلش سوا. شي رح ناخد أي كوب عنا إياه، رح ناخد من الجلو، رح نكسر الجلو بهاي الطريقة ورح نحطه بكعب الكوب بهذا الشكل لحتى يعطينا اللون الأحمر. شايفين بهذا الشكل. وفينا كمان شوي نوسع لحتى نحط المكون يلي بعده. هلأ رح نضيف مكعبات من الثلج، رح نتلي الكوب على الآخر. بهذا الشكل. هلأ رح نضيف شوي من السفن اب فوقهم، مجرد كمية بسيطة. وهلأ رح ضيف المكون الخاص يلي هو المشروب الأزرق. طبعا فيكم تنقوا أي ماركة، في كتير شركات هلأ صارت بتعمل المشروبات الملونة. ورح أضيف منه فوق هالخليط. وهيك بيكون صار عنا أطيب مشروب موهيتو، وبألوان غير شكل، وبأسهل طريقة ممكن تتصوروها. بتمنى إذا حبيتوا الفيديو لليوم تعملوا subscribe و like، وإذا عندكم أي تعليق كمان بهمني أعرفه، وكمان ما تنسوا تعملوا لي follow على الانستغرام، وكل البيانات والمعلومات موجودين تحت الفيديو بصندوق الوصف. وأنا بشوفكم بوصفة بعد أطيب وأطيب. ميرسي.